السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين، الامور مزيانه. اليوم مشينا عند هذا المحل هذا، غادي نشوفوا الاثمنه ديال بحال هاد البروجيكتورات، بحال هاد الكاميرات هادو ديال الطوموبيل اللي كيكونوا فيهم ثلاثة ديال الكاميرات و l'écran ديال ال marche arrière ديالهم. غادي نشوفوا هاد ال game stick اللي كتحتوي على اكثر من 30 الف لعبه وجوج ديال المانيطات. غادي نشوفوا فرفارات style جديد اللي دخلوا هاد الايام هادي، بحال هادي اللي كتكون تشوفوا هنايا، وغنشوفوا حتى فرفارات صغار حتى هما اللي رخاص في الثمن. غادي نشوفوا هاد الروتور هذا اللي كيفرق الويفي، والعديد من الاثمنه ديال المنتجات اخرى. تبعوا معايا. السلام عليكم اخي المكافح، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ ها هي خويا السلعة اللي وصيتك عليها وصلتني، شكرا، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم خويا ديال السلعة، ها الكارطون ديالك، راه درت لك 30 pack كما قلتي في الاول، والسلعه اللي خلطت لك بها هاد انا غادي نسكوشيها دابا وغادي ندير لك الطوموبيل اللي غتمشي سلا، واللهم يسر لك خويا، تبارك الله عليك. خير، هبط لي من هاد ال colis هادي 6600 درهم ديال واحد مول المحل كاين في شيشاوة. تحية للناس ديال شيشاوة ويتيميتانو. البوشيطات، l'antenne ديال TNT، البيلات ديال الضو، هاد ال nettoyeur هذا، produit هذا، les زيات ديال البلوتوث، les زيات ديال الخيط، هاد الباكيت هادو، تبارك الله زعما نوع، ولكن راه تقريبا جاي النهار كامل وانا كنجمع في هاد ال commande. علاش؟ حيت مفرقه. هذا راه présentoir ديال شي دوك الروايح ديال préparation، راه خديت ليه شي شكيلات وخديت ليه ال présentoir هذا، دبرت ليه. هذا راه gratuit، هذا صيفطو ليه هنايا. الباندات هادو ديال اليد، الباندات ديال الرجل، الكابليات، المهم سليعه تبارك الله نقية وزوينه، والله يسهل على كل واحد باغي الحلال، سوا 4000 سوا 100000 سوا 20000 سوا 40000، كل شيء بيع وشري، ما كاينش شي واحد اللي هذا احسن من الاخر ولا هذا احسن من الاخر. الرزق اللي كاين غادي تاخذه، سوا بالقليل سوا بالكثير، والله يسهل على كل واحد. انا غندوز معكم دابا السلعة اللي لقيت اليوم، شحال الاثمنه ديالها. كاين شي سلعه جديدة اللي غنقولوا الثمن ديالها، وكاين شي سلعه اللي كانت شحال هذه ولكن الثمن ديالها هابط شوية اليوم. خليكم مع الفيديو، السلام عليكم. ها السلعة كيفاش مقاد، شوية ديال البوشيطات. دابا يلاه جبت لك هاد l'antenne ديال TNT، كتشي جبتو المواكن. ها كيفاش درت هادشي الرقيق درتو غير هنا الفوق، وهاديك السلعة الغليظة درتها لتحت. باقي ليا جوج حوايج، باقي ليا ال gonfleur وباقي ليا ديك الكاميرا اللي كتلصق في البوله. انا غادي نقلب عليها، ما لقيتهم هو هذاك، ما لقيتهمش غتقول لي شنو باش غادي نرومبلاسيهم لك. يا اللهم يسر لك، تتصيفط لي ديك النمرة ديال الكاميو اللي كتعامل معاه باش نصيفط لك السلعة ديالك معاه. هاي الله. بالنسبة للبوره ملي غنسالي غنخلي لك هنايا الفوق. كاين هاد الريحة ديال العمارة هادي الكبيرة كدير 15 درهم، راه présentoir فيه 12، وكاين هاد الصغيرة هادي كدير الثمن ديالها 8 دراهم. يخلط من هادي شوية ومن هادي شويه، راه بال présentoir ديالهم ديال العود تقدر تاخذو مع مول الروايح حتى هو فين ما كان، ماشي ضروري تجي عند هاد المحل ولا محل اخر، المهم دبر راسك. كاين هادو تا هما راه كيبقاو ب 14 درهم، هادو راه كيتباعو ب 30 40 درهم، فيهم رويحات مزيانين و qualité مزيانه. اذا كاين بنادم اللي بغا يدبر على راسو في الروايح راه قادر الغرض. هاد ال présentoir ديالهم تا هو راه فيه، راه كيكون فيه الروايح ديالهم مجموعين فيه. هذا هو اللي قلت لكم، تقدر تاخذو غير فابور، هذا ما تخلصو ما والو. الا خديتي 12 pièces راه كيعطيك هذا معاه gratuit، ما كتخلصو ما حتى شي حاجة. ها هما هذاك البلاطو اللي قلت لكم، هذه هي الريحة الكبيره، الثمن ديالها اللي قلت لكم انايا في الاول هي كيكون 12 شي، وكاين الاخرى الصغيرة كيكون فيها 12 وفيها présentoir صغير. تقدر تاخذ انت غير واحد ودير فيه الثمانية والثمانية ديباني بها، تقام عليك تقريبا 250 درهم ولا 200 درهم الا غلا. غادي الغرض زوين بحال هكا يدور به الانسان ولا يفرجو ولا فين ما كان قدام المحل تحطو، راه بنادم كيبغي يقلب على حاجة مزيانه. وهذه هي الجولات ديالي كما العاده، خاصك تدور هنا وتقلب في هذا المحل هنايا وفي القيصريه اللي هنا وفي القيصريات الاخرين ما بين الشاويه كراجلات، تقلب على برودويات اللي يقدروا يخدموا بهم الشباب والناس ويتعاونوا بهم شوية على الزمان. كاين هاد الليزيات هادو ديال السيوف، هادو راه تباعوا ب 400 500 درهم 350. المهم هادو الليزيات اللي غاليين qualité، انا غنسمعكم الصوت ديالها 100%، راكم شفتوهم هادو في ال e-commerce ولا شفتوهم في الفيديوهات الاشهاريه. ضروري خاصني نحل الليزيات ونشوفوا واش داك الصوت اللي كان كيتسمع فيهم في الفيديوهات كاين ولا لا. الصور اللي فيها مليح، كطيح ليهم la qualité اللي. وهذه commande ديال السيد مخلطين فيها شوية ديال الرويع، شوية ديال ال déodorant، شوية ديال الفرفارات. هذه طويبله باغي يبدا فيها واحد الدري مكافح، الله يسهل عليه. المهم قضية الغرض شي 1300 ولا 1400 درهم تقدى فيها تبارك الله، كرتونة عامرة بالروايح، فيها ديال ال préparation، فيها ديال الكرتونه، فيها ديال العود، فيها الفرفارات، فيها شوية ديال هذوك ديال البومادات المهم ديال العيالات وداكشي. غادي الغرض اي حاجة اللي كتمشى ومطلوبه consommable راه تقدر ديرها في تخليطه، وكتاخذ شوية من هاد القيصريه وشوية من هاد القيصريه، شوية من هاد المحل، شوية من هاد المحل، باش كتقدر تجمع commande ديالك. حيت كنقول لك كما كنقول لكم كما العادة، راه ما يمكنش غادي تلقى في محل واحد تلقى السلعة ديالك هو تقدى 1396 درهم، الله يجعل البركة يبدا بها. ودابا كاين هاد الفريفيرات هادو. هادو ضروري غادي نحلهم معكم. هاد الفرفارات راه السوق ديالهم مرون شويه. هادي الثمن ديالها كيبقى ب 27 درهم. هيا غنحلها ضروري باش تشوفوها. هادي راه قاضيه الغرض، حارة شويه، فيها ديك السيبوره فين كتوقف، وفيها ثلاثة الفيتاسات على ما اظن. راه ملي جربت لقيت فيها ثلاثة الفيتاسات، والبرد ديالها قاضي الغرض وحاره شويه، ماشي داك اللي كيكونوا فيهم الصداع. راه كاين شي فرفارات ملي كتخدم الموتور ديالهم كيعطي الصداع. هذه الثمن ديالها 30 درهم، ولكن هذه qualité شوية زايدة على هذا، فرق غير 2 دراهم. وكتلقى انت فين غادي تزيد، تقدر تزيد 5 دراهم، 10 دراهم، غير بهذيك 2 دراهم اللي غتزيد انت ما بين فرفاره وفرفاره، ولا ما بين produit و produit. ضروري خاصني نحلها باش تشوفوها. الشكل ديالها راه كيجي بحال هكاك. وكاين هاد الفرفاره هادي ديال العنق، هادي راه فيها لوينات مزيانين. هادي كان الثمن ديالها 55 درهم، اليوم 52 درهم باش لقيتها عند هاد السيده. 52 درهم ناقصه 3 درهم، ولكن ملي كيكون عدد راه 3 درهم راه قاضي الغرض، راه غير 50 pièces راه 100 درهم اللي ناقصه. بنادم كياخذها جوج من هنا، ثلاثة من هنا، جوج من هنا، ثلاثة من هنا باش يقضي الغرض. كاين هاد الماركة هادي حتى هي، هادي الثمن ديالها 27 درهم. هادي 27 درهم حتى هي، فيها السيبوره فين تحط التليفون، وفيها حتى هي ثلاثة الفيتاسات، والشكل ديالها زوين وبريد قاضي الغرض. غير هو كما قلت لكم السوق ديال الفرفارات مرون شويه، حيت كما نقولوا صحاب التيك توك والسوشيال ميديا خرجوا عليهم صحاب الشحيمه كما نقول. هادي راه كانت دايرة 35 درهم، راه دايرة دابا 30 درهم. 30 درهم قاضي الغرض، فيها السيبوره وفيها l'afficheur، يعني نقصات 5 دراهم كاملة اللي ناقصه. ماشي غير عند المحلات كاملين، تقدر تلقى عند شي وحدين اخرين باقا دايرة 35 درهم و40 درهم. كنقول لكم انا بشحال لقيت ال produit في هذا النهار هذا اللي كنصور فيه. ما عنديش اشكال انا تجي تاخذ من عند هذا المحل ولا من عند محل اخر ولا تقدم عندي انا، شقى على راسك. انا بغيتك تاخذها غير ب 25 درهم، غير خذ ال qualité. كاينه هذه زايدة شوية ولكن ال qualité ديالها مزيانه، وحتى الديكور ديالها عاطي اللعب. فيها داك ال réglage ديالها كاين لداخل تما، كتعبر شحال باقي فيها ديال ال charge وشحال السرعة باش خدام. وبالنسبة للثمن ديالها 65 درهم، وكنظن هادي راه كانت دايرة 70 درهم شحال هادي، déjà صورتها ب 70 درهم عند نفس المحل، ودابا لقيتها ب 65 درهم. يعني كتلقى غير نفس المحل، كتلقاه مرة كيبيع لك بهذا الثمن، كدوز واحد شوية كيلقى الثمن شوية هبط، والسوق هو هذا. وبنادم دائما كنقول شقى على راسك، وهاد الاثمنه اللي كنقول لك كتاخذها كمرجع، يعني كتلقى يعني بحال قلتي كيكون عندك واحد المرجع باش خدام، يعني كتلعب ما بين 5 دراهم زايدة 5 دراهم ناقصه، كل محل شحال غيبيع لك. كاين هاد سميتو هذا، هاد البوله هادي ديال الطاقة الشمسية عفوا، كدير 55 درهم، فيها الحساس ديال الحركة وقاضيه الغرض، راه معروفة اللي بغى يخدم بها هادي. كاين هاد اللعبة هادي اللي كتكون فيها على ما قال لي السيد كتكون فيها 30,000 لعبه وجوج ديال المانيطات. هادي خدامه لا في ال e-commerce ولا صحاب المحلات، هادي راه كيركبوها غير في التلفازات البلازما. المهم التلفازات البلازما اللي كيكون فيهم المدخل ديال HDMI ومع المانيطات ديالها اللي كتجي بحال شكل stick، game stick كتسمى. هادي فيها تقريبا شي 30,000 لعبه ولا 40,000، المهم ما بقيتش عاقل شحال قال لي العدد. المهم هذا هو العدد اللي كيكون فيها. حليتها هنا باش تشوفوا المانيطات اللي كيجيو فيها. هذا الكابل ديالها باش كتشارج هي، وهذا ال câble HDMI اللي كيتركب direct في التلفازه وكتركب فيه ديك stick بلا ما تركبها كاع نيشان الا كانت عندك الزحام ورا الحيط. وهادو جوج ديال المانيطات اللي كيجيو معاها، راه السكيل ديالهم راه مزيان وقادي الغرض، وفيها تقريبا دوك الالعاب اللي يعني صحاب الوليدات الصغار راه غادي مطلوبه عندهم هادي. يعني كاين اللي غادي ياخذها وكاين كيفاش غتبيع، خاصك غير تعرف تشرحها للناس وتشرح لهم كيفاش كتخدم هاد. وبالنسبة للثمن البيع ديالها كيبقى ب 180 درهم. هادي راه تباعت 250 درهم و300 درهم. كاين اللي كيعرف يصاوب فيديوهات اشهاريه باعها وراه داك ومطلوبه، يعني بالتشكيل ديالها والمانيطات راه كيتشراو بالثمن. كاين عاوتاني هاد الكاميرا هادي ديال الطوموبيل اللي كتكون فيها l'écran ديال ال marche arrière وثلاثة الكاميرات، كاميرا كدار اللور في ال marche arrière، وكاميرا كتشوف القدام شنو كاين، وكاميرا كتكون وسط الطوموبيل كيبان لك شنو كاين. يعني صحاب الطاكسيات خدام عليهم وحتى مالين الطوموبيلات باش كيبقى حاضي الطوموبيلات ديالو، وراه كتخدم بالويفي، يعني عندها شي application باش كتكونيكتا بها. الشكل ديالها مزيان، الكاميرات ديالهم هادو، هادي اللي كتجي لداخل في الطوموبيل كتطلع كتهبط كما بغيتي. هادي الكاميرا اللي كتجي لقدام، والازرار ديال التحكم، هذا baffle ديالها كيكون تما باش كيبقى كيسينالي ملي كتقرب لشي حاجة في ال marche arrière، كيدير واحد التنبيه بانك راه قربتي. هذا المثبت ديالها اللي باش كتثبتها في ال pare-brise، كتكون تحت المراية ولا المهم انت شوف انت فين غادي تبغي تركبها على حسب الطوموبيله اللي عندك. هادو الكاميرا ديالها اللي كتجي اللور راه بالخيوطه ديالها، هيا نوريكم الكاميرا هادي اللي كتركب في ال pare-chocs اللور ولا في المالا ولا شوف فين غتركبها. المهم راه التريسي اللي كيركب هادشي هذا، ما تحاولش تركب هادشي لشي واحد وانت ما كتعرفش، ما خاطر الا كانت عندك خبره في هاد المجالات. هذا راه كاين اللي كيركبها غير ب l'allume-cigare، كاين اللي كيركبها مع الضوء ديال ال feu rouge باش كيخدم ال marche arrière مزيان. المهم هذا على حسب المعلومات اللي عندي فيها وقاضي الغرض. وبالنسبة للثمن ديالها راه كتبقى ب 215 درهم، وفيها هاد البلاصة هادي ديال ال carte mémoire، كاين فيها المايك تما وهداك الشيء. المهم. هذا هو ال produit، كنحلو باش تشوفوه هنايا. ومني غتجي انت تخدم على راسك، ضروري غادي تقلب عاوتاني ال produit وتشوف شنو فيه. كاين عاوتاني هذا الروتور، هذا point d'accès ديال الويفي اللي كيفرق الويفي. هذا راه مطلوب دابا مع الصيف وكذا، راه قاضي الغرض وخدام. بالنسبة للثمن ديالو 120 درهم، 120 درهم. هذا راه كيدعم 4G و 5G وكيطلق connexion مزيانه. بالنسبة la marque راه Erread، la marque Erread راه عندها qualité مزيانه، لا في الكابليات ديالها ولا في les accessoires ديالها كاملين. المهم هادو هما السلعة اللي كتكون هنايا. انا كنحاول نصور لكم البرودويات اللي غادي يقدروا يكونوا جداد وما خديتهمش، يعني ماشي كل نهار كابليات ليزيات، كابليات ليزيات. ما خاطر الناس راه ملي كيبغوا ال commande ديالها ما كيقولش جيب لي الكابليات هادو، الليزيات هادو، داكشي ولا معروف بحال الخبز، ما كاين كاع علاش غادي نبقاو نصوروا فيه كل نهار ونديروا التكرار غير على حساب. حنا ما عندناش اشكال في المشاهدات قد ما عندنا اشكال اننا نصوروا الحوايج اللي غادي يقدروا يخدموا بهم الناس اللي يكونوا جداد ويلاه داخلين للسوق. بالنسبة للناس اللي يلاه داخلين راه كيرجعوا الفيديوهات اللي كانوا، كيلقاو الليزيات، يلقاو الكابليات، يلقاو الاثمنه مناسبه، يعني كتلقى 8 دراهم، 7 دراهم، 5 دراهم ونص. ودائما كما كنقول، الاثمنه اللي كنقول راه غير مرجعيه. انا ما قلت لك لا جيت تقدم من عند المحل ولا جيت تقدم من عندي انا ولا غادي نصيفط لك، غير اثمنه مرجعيه، يعني انا ما كنبيع لك والو.